السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مزيان؟ مرحبا بكم في قناه ريان. اليوم جبنا لكم فيديو جديد ووصفه جديده. غادي تحضر معكم ماما ان شاء الله بسطيله بالدجاج. كنتمنى انكم تتبعوها معاها، كتجيها الصراحه زوينه. تتبعوا معاها الاسرار باش كتنجح ليها وكيفاش كدير لها من الاول حتى التالي. وخليكم معاها ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ عواش مبروكه، الله يدخل عليكم وعلينا وعلى الامه الاسلاميه كلها اجمعين، الصحه والسلامه والتيسير والهنا ان شاء الله. الله يرفد علينا هذا الوباء. ومرحبا بكم معنا اليوم. غنديروا بسطيله ان شاء الله، تشاركوها معنا وكنتمنى الله تعجبكم وتقبلوا علينا. الله يجازيكم بخير. بسم الله. عندنا هنا زلافه ديال المعدنوس، ودابا غندير غير شويه باش غنشرمل الدجاج كما كتشوفوا. وهاد الزلافه انا نهضر لكم عليها من بعد فوقاش كنديرها. عندنا هنا نص معلقه ديال الخرقوم، ونص ديال السكينجبير، نص ديال البزار، والملحه كنديرو غير شويه لان الدجاج عندنا مغسول بالملحه والحامض، داكشي علاش كنقللو الملحه. وكندير واحد ملعقه ديال السمن، المهم معلقه صغيره ماشي. وكندير واحد شويه ديال الزبيته البلديه، وكندير شويه ديال الماء باش غير كتطلق لنا الشرموله. دابا كنهزو الدجاج ديالنا كيكون مغسول مزيان ومقطع. وراكم تبارك الله كلشي راه شغلو في يدو، تبارك الله على الجميع. كنديرو هنا غير المعدنوس في البسطيله، ما كنستعملوش القزبر، كنستعملو غير المعدنوس. والثومه ما كنديروهاش في الشرموله لان البسطيله راكم عارفين الثومه معاش كتمشي ومعاش ما كتمشيش. نجيبو شي فرشيطه كنتقبوها مزيان باش كتدخل فيها الشرموله، وفي نفس الوقت كيدخل فيها حتى الطياب. حتى الحوته معمره ملي كديروها خصكم عاد حتى هي تقبوها باش كتدخل فيها شرموله من الداخل.
صافي دابا هاد الدجاجه ديالنا شرملناها، نخليوها تشرب شرموله واحد ربع ساعه هكاك. وهنا عندنا 2 كيلو ونص د البصله حتى 3 كيلو. وهنا عندي 2 كيلو ونص، 2 كيلو ونص وكيلو الا ربع ديال اللوز. وهانتوما تشاهدوا معايا تنكمل معكم الطريقه. دابا هانتوما كما كتشاهدوا كنقطعوا البصله، كاين اللي كيقطعها مشلضه وكاين اللي كيقطعها هكا طويله. هي طويله خصها تكون رقيقه، حيت الا انا كنخدمها هكا الا كانت مشلضه كتجي ميصه مكتبقاش ما كتجيش واقفه. انا ما كنبغيش نحط كلشي، نتوما متبعين معنا مرحله بمرحله. الا حطيتي كلشي غيدوخ. حتى البوطاجي كيعمر كتبقى كيعجبني هكا. كنحيد شرمل الدجاج حيدتو، عاد كتحطي عاود الحاجه باش كتلقاي فين كدوري. دابا نخلي ماما تكمل البصله. هاي كما قالت لكم 2 كيلو ونص حتى 3 كيلو، حيت البصله الا كتبغي البصله ديروا 3 كيلو ولا 2 كيلو ونص على حسب الرغبه. هي كتبغي البصله. حيت انا عندي البصله كبيره داكشي علاش دير 2 كيلو ونص. ودابا تكمل ماما ان شاء الله وتوريكم شنو غدير. احنا رجعنا معكم كما كتشاهدوا. دابا البصله ديالنا قطعناها، نديرو شويه ديال الملحه. كما قلت لكم الدجاج كيكون فايتها فيه الملحه، كيكون مرقد في الملحه كيشرب. عندنا هنا البزار نص معلقه كما درنا في الدجاج كنديرو في البصله. كنجبر حتى هو نص معلقه. نص معلقه ديال الخرقوم. والزيت هادي عندنا مخلطه بلديه وروميه، كنديرو هكا تقريبا نص كاس. حيت باش تكون نص كاس ديال الزيت حتى شرموله ديال الدجاج درت فيها الزيت. كنحطو الدجاج ديالنا كما ما انا ما كنديروش مع الدنوس، حيت كنديرو غير اللي في الشرموله حتى كنحيدو الدجاج وكتكون البصله طابت. وعاد داك الساعات كنزيدو داكشي اللي بقى والبيض والقرفه السكر على حسب الذوق. انا مكنبغاش تجي حلوه بزاف، شويه وصافي. المهم هانتوما تشاهدوا معنا ونكملوا ان شاء الله. كنزيد واحد شويه السمن حيت فايته درنا الشرموله الدجاج فيها السمن. كنزيد واحد شويه في البصله. دابا كما كتشاهدوا معنا كنخليو البصله كتشحر مزيان مع الدجاج حتى كنلقاو البصله نزلات. داك الساعات كنرويو، ما كنرويوش بزاف. ها نتوما تشاهدوا معنا شحال غنديروا ديال الروا
حيت الماء كيطلق، الدجاج كيطلق الماء والبصله كتطلق الماء. شحال العافيه كيفاش شويه؟ العافيه تكون نص على حساب الدجاج باش ما يتسهلش، كيتشتت ملي كتكون العافيه مجهده. حنا رجعنا معكم، الدجاج ديالنا تقلنا مع البصله. دابا غنزيدو 2 كيسان ديال الماء كبار. حيت كما قلت لكم البصله كتطلق الماء، الدجاج كيطلق. دابا درنا القياس فاش غيطيب، وفي نفس الوقت ما كنبقاش الصعوبه ملي كنبقاو كنضامرو في الدجاج في البصله، ما كتجيناش كيكونش بزاف د المرقه. ودابا نخليوها مايله شويه باش ما ترتاح لنا الدجاج. حنا رجعنا معكم، الدجاج ديالنا طاب. كما كتعرفوا الدجاج كيكون طايب ها هو كبير. ايوا هو نحيدوه ان شاء الله، نخليوه يبرد. دابا نرجعوا للبصله ديالي. دابا كنقصوا البوطه، حنا يدينا في البصله كتبقى نحركو حتى كتضامر البصله. هاد الساعات غندوزو ان شاء الله نصاوبو البيض. هانتوما معنا مرحله بمرحله. كما كتشاهدوا معنا كنقيو هاد الجلده كلها كنحيدوها. هو اصلا الدجاج الاكثريه كيديروه مفصل في البسطيله، كيطيبوه مفصل. انا كنفضل هكا باش كيبقى مجموع، ما كيطيح لك لا شي عظام، ما كتبقاش تنقي داك البصله، كيبقى واقف هكا احسن. عاد داك الساعات كنفرتوه. كما كتشاهدوا معنا حنا اللوز كما كتعرفوا ما خافي حتى على شي واحد، تبارك الله عليكم. سلقناه وطحناه، دابا كنهرمشو. سلقاتو ماما وقليتيه. قالت البنات زعما بلا ما تشاركها معاكم راه شي حاجه باينه. سلقاتو في الماء عادي ونقاتو ملي كنبغيو نسلقوه وقلاتو. ملي كنبغيو نسلقوه كنغسلوه عاد دابا كنسلقوه. طحنات شي شويه ها هو. دابا مازال كتكمل الطحين ديالو. ومنين تسايا نشارك معكم عرفتي شنو غندير. كما كتشوفوا عاوتاني هنايا راه كيتقلى. ما خصكمش تحيدوا يديكم. دابا انا راني مقابله هادشي كنبقى نخلط. وهادشي اللي كاين. هيا تكمل معكم ان شاء الله شنو غادي دير. وكما قلت لكم هنا عندنا كيلو العرق. دابا كما كتشاهدوا معنا عندنا هنا 8 البيضات، وهي ماشي بالضروري 8 ولا اللي دالك كلها عرق قياس برجادو كلها علاش كيقد. انا على حسب الحجم ديال البيض، الا كان كبير كندير 8، الا كان متوسط كندير 10.
هاد البيضه التاسعه كما كتشاهدوا معايا انا غندير غير الصفر والابيض. هانتوما غتابعوا معايا. كندهن بها بالسطيله باش ما كتشقش. هذا كنخليه كنحتفظ به حتى كنصاوب. وكنديرو واحد شويه ديال الملحه غير قريصه باش كيبنن البيض. بسم الله. هنا المعدنوس اللي هضرت لكم عليه نص كنديرو هنا في البيض، بقينا كنكملو هنا في البصله. ها هي البصله ديالنا كما كتشاهدوا، ها هي نزلات، ها هي كتضغمر كما قلت لكم. ها هي كتقطعوها هكا طويله باش كتحكموا فيها، ما كتجيش مميسه. دابا حتى شربت داك الزيت، حتى شربت هذاك المرقه فاش طاب الدجاج. ودابا هي كتضغمر، حيدنا الدجاج وبقى كتضغمر فيها. دابا هاد البيض كما كتشاهدوا كنخويو شويه بشويه، كنخويو شويه نتا وكتحركي. بحال دابا هاد الكميه كنقسموها على 3. السكر انا دائما كنخليه حتى كنقرب نطفي عليها، لان باش كتحكمي في البصله. الا درنا السكر كتبغيش تشرب. هذا كما قلت لكم كتبقاو تخويو شويه حتى كتلقاو البيض الاخر طاب نشف، عاد كتزيدوا الاخر. دابا كنديرو معلقه كبيره ديال القرفه، وكنديرو السكر. انا ما كنديرش الحلاوه بزاف، دابا صافي واحد الحلاوه كيبعد منها. 4 المعالق قليله ديال السميده. دابا انا كندير سنيده، هاد السنيده كتذوب مع دابا هادشي اللي كيتضمر كتذوب معاه. اما اللوز والدجاج كندير فيهم شويه السكر بلاصه
لان باش ما كيبقاش كتغزاز الريحه يا سلام. ايوا دابا هاد ريان انا كنطيبو هي يا سلام يا ماما على ريحه. ايوا كاع البنات كيعجبهم الطيب ديال الامهات سيد انت. ايوا الله يخلي الامهات والله اللي مازال في الحياه الله يحفظهم واللي نعسكم البنات، قالت لكم راه اي بنت كيعجبها الطيب ديال الام. والله العظيم ماشي زعما حيتاش ماما، اي واحد كيدخل لدار ماما ويذوق الماكله ديالها كيشكرها، كيقول لي واعر ما الطيب د ماما الصراحه. ايوا الله يحشمنا. احنا رجعنا معكم نديرو هنا المعلقه. المهم تقريبا عامره الدجاج، وهنا في اللوز عاود معلقه تقريبا عامره. ماما داك اش خليتي هكاك ما طحنتيش؟ باش غنزوقو به. هذا السكر كلاصي كما قلت لكم باش ما كيجيش كيتغزغز ملي كتاكل. هنا 2 معالق صغار، وهنا حتى انا 2 معالق صغار، وهنا البصله ديالنا اللي درنا مع البيض وهذا. دابا كنخلطوا هادشي مزيان. هنا كما كتشاهدوا معنا كندهنوا هاد اللاطه مزيان بالزبده. باش كتجي مقرمشه وكتجي مذهبه، ماشي على حساب هاد الساق ولا هاد كتعرفوا هادو ما كيلصقوش. كنشري هذا كيعجبني كيكون بالطروفه، اللي بغيتي قطعي قطعي. دابا كنجيبو الورقه ديالنا. عندنا نص كيلو ديال الورقه، انا ما كنبغيش ندير الورقه بزاف، حتى نص كيلو شي مرات ما كنكملوش، كيبقاوني داك 2 ولا 3 حيت باش ما كتلقايش راسك كتاكل على الورقه. عندنا هنا الورقه فاس غزاله غزاله، كتجيبيها طريه فوق ما مشيتي جيبيها سخونه. اما تبارك الله عليهم كيسرعوا الورقه. نديرو كنضربي هاد القناة باش كتجي كبيرة. ودابا كنبداو بسم الله على بركة الله نديرو التعميرة ديالنا. كنديرو
لا المهم كديري تبقى بتبقى، لا بديتي منه هو هذا بحال بحال. المهم كتقسمي على 3. ديري عاد الطبقه ديال اللوز، عاد كنرجعو دابا الدجاج حيت درناه هو الاول. دابا عاد غنديروه في الوسط. كنزيدو عاود هاد الطميرة خصها تكون ناشفة باش ما كتجيش البسطيله تجي فازقه. حتى كتلقاها نشفات. وعاود كنديرو اللوز، الطبقه ديال اللوز، وغنكملو الدجاج. الطبقه الاخرى كنزيدو نديرو فيها اللوز. ايوا سمحوا لنا حنا شاركنا معكم الغدا ديالنا. وهذا اللي ضفتم عليه ديال البيض، هذا هو اللي كيلصق لنا. كاين اللي كيدير الزيت، كاين اللي كيدير الزبده. انا كنفضل كندير هذاك في نفس الوقت كيلصق، كتحكمي فيها وفي نفس الوقت ما كتحلش، ما كترتاحش ملي كتدخليها للفران. وهي ملي كتدهنيها بالزبده ولا بالزيت كتجي مزيته، هكا كتجي ناشفه احسن. دابا هاد القناص ملي كتحليه كتلقى كلشي لاصق. ودابا كنلمطوها كما كنقولوا. دابا كنلمطو
كما قلت لكم. نديرو هادي في الوسط، عاد كنديرو الاخرى الجناب. باش وحده كتكون لاصقه. دابا كنجيو كندهنوها من الفوق وكندهنو الجناب. كتلصق سبحان الله العظيم بحال اللي كديري غير الكولا. والبسطيله ديالنا حنا ساليناها. دابا كندخلوها للفران، نحسو بها البيض بدا كيشد فراسو، غنخرجوها ندهنوها بالزبده وندخلوها. الزبده غير شويه باش ما تجيش ميدمه، غير باش كدهن. دابا حنا ندخلوها للفران. الفران خصو يكون مجهد، على ما يسخن كنقصوه شويه. دابا كما كتشوفوا ها كيفاش خرجات، كتجي محمره. دابا غتزينها ماما ان شاء الله. البسطيله ديالنا كما كتشوفوا زوقناها بالسكر كلاصي وباللوز. الغدا ديالنا انا وليداتي ان شاء الله، وسمحوا لنا وتبلوا علينا. ما نوريكم كيفاش جات. ها هي كما كتشاهدوا. معلم شنو بغيتي ولدي تغدى؟ ها هي ولدي غيتغدى. ماما ياك راهي ماما انا ديال ولدي انا صاوبتها لك. وبالصحه والراحه، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين وديروا جيم، وما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم، الله يخطيكم وتهلاو في راسكم.